المطبخ مكان خطير، خلي بالكم في نينجة مطبخ موجودة في البيت. حوض مليان بالأطباق. أهو مش مهم، أنا هغسلهم بعدين. قابلوا مس ميسي. في فوضى في المطبخ، لكنها مش بداية خالص. باقي أكل، قشر فاكهة بايظ، بوتاجاز مش نضيفة عليه باستا وقع بعد الطبخ. ييو كل ده شكله وحش. مش مشكلة كبيرة خالص بالنسبة للشابة دي إنها تطبخ الباستا في طاسة مش نضيفة. انتي بس هتضيفي زيت زيتون، قشر برتقال، ليه لأ؟ رغم إن دي حاجة مقرفة. المفروض إن أنا أخلص الدونات دي. ريحتها كويسة جدا، كل واحد لازم ياكل. لكن في ناس بتروح للمطبخ علشان الشهرة، مس بلوجر مثلا. لبس المريالة هو جزء من المظهر، أهم حاجة إنها تبان جذابة في الصورة وتبيني لمتابعينك حرفيا كل حاجة بتحصل في المطبخ. بصوا الفرن بيتفتح ازاي، وكمان ورق الخبيز الفاضي شكله مثير جدا. مس بلوجر مش بتبطل تستعرض ولا ثانية واحدة. السؤال هو هي هتبدأ الطبخ امتى؟ أبدا، ما تكتموش أنفاسكم. ليه تغطوا مانيكير ضوافركم بالعجينة لما المحلات تكون بتبيع عجينة كحك جميلة وزبدة التجهيز؟ هنضيف رز القرفة على الصينية ومحدش هيصدق إن مس بلوجر مش هي اللي خبزاهم. أهم حاجة إن شكلهم جميل. انتي محتاجة ايه تاني؟ هترشي المخبوزات بمبشور جوز الهند علشان تخلي شكلهم ألطف. ده كل الطبخ اللي هتحتاجوا تعملوه. وادي نوع تاني من البنات مثير للاهتمام في المطبخ، مس فيجن. هي بتحب سنابل القمح والخضروات والخس. مفيش أي منتجات حيوانية ولا حتى لحيوانها الأليف. فلسفتها فعلا صارمة جدا، لكن مش كل الناس بيشاركوها وجهة نظرها. فراخ مقلية؟ أوه دي حاجة رهيبة. بنت مسكينة تقريبا هيغمى عليها. انت لوثت مطبخي بالفراخ، لكن كلبها محتاج تغذية. البنت الذكية اللي بتحس براحتها في البيت جوه المطبخ. بصوا على ميس جادجت، مطبخها شكله شبه سفينة الفضاء. هي بتتحرك من جهاز في مطبخها للتاني، التوستر، الميكروويف، المالتي كوكر. ليه تعملي حاجة بالإيدين لما ممكن تعمليها بالمكنة؟ هي كسلانة جدا إنها تبشر جبنتها بالطريقة العادية. وتقطيع الخضروات، هي بتستخدم كل حاجة ما عدا حوض المطبخ. الجريل الكهرباء هيشوي خضروات لذيذة وطرية. ومكنة القهوة بتعمل قهوة أمريكانو قوية. مش التكنولوجيا مدهشة؟ المطبخ ده عامل زي ما يكون أوضة عرض بروكستون. وفي ناس مبدعين مش بيقدروا يوقفوا حتى وهم في المطبخ. مثلا ميس ميوزيشن، هي مش بتدخل المطبخ أبدا من غير سماعات. البلندر، ورق الخبيز، نشابة الفرد، كلها معدات للأداء. يحصل إيه لو استخدمتي لوحة التعريف كأنها مسجل؟ أوه إيه الصوت الهايل ده؟ أنا دي جي. المج عامل زي السماعات بالظبط. دلوقتي يلا نقعد ورا الدرامز. الأطباق، الغطيان، وحلل المطبخ هم كومبو هايل. وصوت أعواد الأكل ممتاز. هي سمكة، كل الناس ترقص دلوقتي. وفي المطبخ ده كل حاجة دايما بتقع. قبله مس كلامزي، محاولة سحب صينية سخنة من الفرن بتكون كارثة. هي أكيد إيدها اتلسعت. المسكينة دي وقعت من إيديها.
بيكون خطر انكم تقربوا من بنت زي دي. لو حاولت تملح الطبق واضح انها هتحط كمية كتيرة جدا. هي عبارة عن مشاكل وبس، زي ما يكون الاكل بيهاجم البنت المسكينة. الدقيق بيقع عليها من فوق الرف. هي عطشانة. هي هتوقع المية كلها على نفسها. حظ سيء. جايز تكون بتقضي يوم وحش. لا، هي عاملة كده كل يوم. والبنت من النوع ده بتكون نادرة جدا في المطبخ. دي هي ميس لاكي. هي بتدخل وبتبدأ طبخ، لكن هنا هو بيوصل وبيقول حبيبتي ارتاحي شوية، أنا هعملها بنفسي. واو، حبيبها بيلبس مريالته وبيبدأ يهتم بالمطبخ. بصوا عليه وهو بيعمل ده. هو مستحيل انك ما تبتسميش. هو بيعمل شغل هايل بالعجينة. وبعد حبة صغيرين البيتزا بتدخل الفرن. ومس لاكي قاعدة هناك بتسترخي، لكنها مش هتفضل مستنية كتير. وادي البيتزا السخنة وصلت ليها لوحدها. هي فعلا محظوظة. لكن مش كل الناس عندهم النوع ده من الحظ. دي هي مس ليزي، والطبخ بالنسبة لها تحدي حقيقي. بعد ما لفت على وصفات الباستا على الإنترنت بتجيب الباستا من دولابها، لكنها بتفقد حماسها بسرعة رغم إنها لسه جعانة. وادي الحل، بتطلب ديليفري. دلوقتي كل اللي هتعمله إنها هتستنى، وهنا بتوصل البيتزا. دي لذيذة. الكسل مكلف، لكن على الأقل مش مضطرة إنك تطبخي. كل الناس عندهم طرق للمراوغة. النظافة في المطبخ حاجة ضرورية بالنسبة لميس تايدي. هي مش بتتخلى عن الفوطة أبدا. كل حاجة لازم تكون بتلمع. هي حريصة ونظيفة. كل حاجة في المطبخ تحت مراقبتها المستمرة. حتى الخضروات بتترص بشكل حلو وشيك. وكمان أعواد التقليب والجبنة. ميس تايدي بتستخدم مسطرة تقطيع الأكل. كل حاجة لازم تكون مثالية. وهي مش هترتاح إلا لما تكون كل حاجة محسوبة بشكل دقيق. دي مش كنبي، ده حلم واحدة مثالية واتحقق. ده وقت انكم تقابلوا قصة خيالية تانية من المطبخ. ميس جرين بتحب كل حاجة أورجانيك. مطبخها شبه الجنينة الصغيرة. واو، خس وفجل. ده هايل. ممكن تسحبوا اللي محتاجينه من الحزمة على طول وتعملوا سلطة. تقدروا تشوفوا انها بتحب الخضروات. ده حلو بالنسبة لها. وفي نوع من البنات بيكونوا متعددين المهام، بيعملوا كل حاجة في المطبخ. دي ميس هير اند ناو، بتتكلم في الموبايل وبتلاقي وقت انها تلعب كلبها. بتطبخ حاجة وبتقطع الخضار، وممكن كمان تسلق الرز في نفس الوقت. هي حرفيا بتلعب بالطاسات على البوتاجاز. البنت دي عمليا ليها 4 ايدين، 1 2 3، وفي وجبة لذيذة على الطبق. بترمي روب حمامها وفوطتها، وشكلها زي ما يكون لسه داخله المطعم. بون ابيتي. عمل كل حاجة مرة واحدة، عمل فني. في بنات بيدخلوا المطبخ علشان يتمرنوا. مس هيلثي ليفينج واحدة منهم. هي بتحب الأوزان أكتر من نشابة الفرد أو المغرفة، لكن لما بتوصل للأكل الموقف بيكون خطير. كريمة مضروبة؟ لا، ده مش حلو. دقيق؟ مستحيل. سكر؟ بحلم. لكن لا، والأحسن إن أنا أبعد البيض على جنب هو كمان. لكن التفاح صحي. لكن في الأول هي لازم توزن كل حاجة وتعرفيها كم سعر حراري. هو تطبيق الرشاقة بتاعي بيقول إيه؟ ده كويس. هايل. دلوقتي هي مش مضطرة إنها تطبخ أي حاجة.
يا ترى عجبتكم سيناريوهاتنا عن البنات في المطبخ؟ اي واحده فيهم فكرتكم بصاحبتكم؟ انتوا اي نوع منهم؟ قولوا لنا في التعليقات. اعملوا لايك للفيديو واشتركوا في قناتنا واضغطوا على الجرس علشان ما تفوتوش اي فيديو جديد عن الانواع المختلفه للناس من تروم تروم سيلكت.